كما سنشاهد الآن إعلان الطوارئ بالمنطقة المحيطة بميناء العقبة. السيارات تناشد المواطنين بإغلاق نوافذهم وإغلاق الأبواب وإحكام. شوفوا وإخراج جميع اللوازم والأشواك وعدم الخروج من الأماكن المتنكرة بشدة. وأكدت وسائل الإعلام الأردنية منذ قليل أنه تم السيطرة على الحادث، ولكن تسريب الغاز لا زال مستمر، مشيرة إلى أنه جرى الاستعانة بالمستشفى الميداني في العقبة لاستقبال المصابين بحادث تسرب غاز سام، ولك 5 أشخاص مصرحهم حتى الآن، وما يزيد عن 300 آخرين مصابين جراء تسرب غاز سام من صهريج في العقبة. وفق وسائل إعلام أردنية أنه تم إخلاء الشاطئ الجنوبي في محافظة العقبة بعد تسرب الغاز، ونقل مصابون إلى المستشفى بعد تسرب المادة الغازية من صهريج بعد سقوطه، وفق مديرية الأمن العام. وأوضح المتحدث الرسمي باسم مديرية الأمن العام أنه في أثناء الأعمال اليومية في ميناء العقبة وقعت حادثة سقوط لصهريج معبأ بمادة غازية سامة أثناء نقله، مما أدى إلى تسرب الغاز في الموقع. هذا هو غاز الكلورين، غاز لونه أصفر مخضر، وهو مادة خانقة سامة أعلى من كثافة الهواء، لذا يبقى على سطح الأرض وله رائحة كريهة. الآن معظم الهواء يتجه نحو الجنوب، لذا على المواطنين اتخاذ الحذر والحرص. حتى الآن تم إعلان السيطرة على مكان الحادث، ولكن الغاز لا زال منتشر في الهواء، لذا احرصوا على عائلتكم وعلى أطفالكم الصغار، واغلقوا النوافذ جيدا جدا. بإذن الله سوف نتابع معكم كل ما هو جديد على مدار اليوم والساعة. فضلا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله.